السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم، ويوم عرفة أفضل يوم طلعت عليه الشمس. ربنا سبحانه وتعالى يكتب لنا ولكم الغفران ويتولانا بفضل منه وعناية وتوفيق. والله يا جماعة احنا في أمس الحاجة في هذا العام، ودائما يعني احنا في أمس الحاجة دائما إلى الدعاء، ولكن في السنة دي يمكن لجوءنا إلى الله يعني زايد جدا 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 جدا، فمن توكل على الله كفاه، ومن لجأ إلى الله ربنا سبحانه وتعالى بيقبله ويتولاه. يعني اليوم عرفة ونتذكر الأيام الجميلة التي نعيشها عندما كنا هناك على صعيد عرفات وعند جبل الرحمة وعلى جبل الرحمة وبجوار مسجد نمرة، والكل يشتاق إلى هذه الرحلة المباركة الميمونة. ربنا سبحانه وتعالى يكتب لمن حج العودة إن استطاع إليه سبيلا، وربنا سبحانه وتعالى يكتب لكل مشتاق الحج ويغفر ذنب كل من ذهب هناك، وأن يعودوا كيوم ولدتهم أمهاتهم. يا رب يا رب يا رب استرها معانا يا رب، استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا سبحانه وتعالى يشفينا ويشفي كل مريض، ويرحم موتانا أجمعين، ويحشرنا يوم الدين في زمرة خير المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. هذه الساعات يا جماعة ساعات مباركة، أفضل شيء أن تدعو الله عز وجل وأن تلبي لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. أفضل يوم طلعت عليه الشمس في التلبية، وأفضل يوم ممكن تدعو الله فيه هذا اليوم المبارك. ربنا سبحانه وتعالى يكرمنا وإياكم ويجعل كل أيامنا وأيامكم خير وسعادة، وربنا يا رب يكتب لنا لقاء حتى وإن لم نجتمع، بس يكتب لنا لقاء على عرفات، وعنده القبول وعنده اللقاء. صراحة يا جماعة يعني في هذا اليوم الجميل الواحد بيبقى مشتاق جدا ان هو يدعو لكل الناس، ادعي لكل الناس حتى من ظلمك وخد حقك وجار عليك، ادعي للكل، لان ربنا سبحانه وتعالى هيعطيك بمقدار ما يحمل قلبك من خير. حتى لو في حد ظالمك او حد افترى عليك او حد خد حقك، في هذا اليوم المبارك ادعيله. انسى كل حاجة في الدنيا، يعني حتى واحنا بندردش دردشة كده عامة، انسى كل حاجة في الدنيا، يعني انسى الغل وانسى الحقد وانسى الحسد وانسى البغضاء وانسى الشحناء. هذا يوم يعني تخيل انت لما ربنا سبحانه وتعالى يتجلى فيه على كل الاهل الارض، على كل الناس، انس وجان، جماد وحيوان، ربنا سبحانه وتعالى في هذا اليوم يتجلى من طلوع الشمس وحتى غروبها. يوم ربنا سبحانه وتعالى بيفتخر به بعباده، هو يوم يباهي الله به الملائكة، يعني تخيل انت ربنا سبحانه وتعالى يباهي امام ملائكته ما يراه من اهل الارض. جاءوني شعثا غبرا كيوم ولدتهم امهاتهم لابسين لبس الكفن، اشهدكم اني قد غفرت لهم. ولذلك يمكن وانا بتابع وقفت قدام رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يعني من ادعيته في يوم عرفه، اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي واسرافي في امري وما انت اعلم به مني، اللهم اغفر لي هزلي وجدي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني، اللهم ربي اني ظلمت نفسي فاغفر لي، وان لم تغفر لي وترحمني أكن من الظالمين. ولذلك الواحد بيدعو للحجيج في هذا اليوم ان ربنا سبحانه وتعالى
يعيدهم غانمين سالمين، قد غفر الله لهم ما تقدم من ذنبهم وما تأخر. ربنا سبحانه وتعالى يعني ينعم عليهم بكل ما هو خير. وأكثروا من دعاء النبي في يوم عرفة، دعاء النبي في يوم عرفة، اللهم إني دعاء النبي في يوم عرفة. يا جماعة أكثروا من دعاء النبي في يوم عرفة، اللهم اغفر لي خطأي وجهلي. خلي بالك شايف اختيار الكلمات من رسول الله، جهلي اللي الناس مش عايزة تقبل عذر حد، شايف خطأي وجهلي، اللهم اغفر لي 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 إسرافي في أمري، اللهم اغفر لي إسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني، اللهم اغفر لي هزلي وجدي، اللهم اغفر لي خطأي وعمدي، اللهم اغفر لي هزلي وجدي، اللهم اغفر لي عمدي، واغفر لي يا رب العالمين هزلي وجدي وخطأي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي، وإن لم تغفر لي وترحمني يا رب العالمين فمن يغفر لي سواك، من يغفر لي سواك يا رب العالمين. وقف الحجيج زي ما انتوا شايفينه كلكم بتتابعوا، شايفين كلهم دلوقتي في حالة تضرع إلى الله وحالة دعاء، وكله بيدعي بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل يعني خلاص أذان المغرب في صعيد عرفات على وشك، والكل يدمع ويبكي ويستغفر الله على ما ارتكب من آثام وذنوب ومعاصي، كبائر أم صغائر. كل واحد ما يعرفش غير نفسه، كل واحد مهموم بنفسه، كل واحد عارف هو عمل ايه، مفيش حد واقف جنب التاني أدرى باللي جواه غير اللي خلقه، كل واحد عارف هو عمل ايه. عشان كده بتنزف الدموع مع العبرات والبكاء، اهو زي ما انتوا شايفين الكل يستغفر والكل يستجدي، الكل ذليل أمام رب غفور رحيم، الكل واخد جنب مع نفسه، وكله بيطلب من الله العفو والمغفرة، وكله بيطلب من الله عز وجل الغفران والرضوان، وكله بيبكي بكاء مرير الرب، دمعة تنزل من عين تكون نجاة له من نار جهنم. يعني هذا مشهد مهيب، مشهد مهيب، مشهد مهيب بكل ما تحمله الكلمة من معنى. ربنا يا رب سبحانه وتعالى يكتب لي العودة، ويكتب لكل مشتاق يا رب العالمين انه يسافر ويحج ويعتمر. اعداد رهيبة في صعيد عرفات وعلى جبل الرحمة، اعداد رهيبة هذا العام، اعداد يعني من الصبح بتابع، يعني جزى الله كل من في المملكة العربية السعودية كل خير على ما يقدموه من خدمة لحجاج بيت الله الحرام، وعلى ما يقدموه من تسهيلات، وعلى ما يقدموه من خدمات ورعاية في جميع المجالات. ربنا سبحانه وتعالى يكرم الكل، ربنا سبحانه وتعالى يكرمنا ويكرمكم، وزي اليومين دول يا رب يجمعنا على عرفات. يعني لسه دلوقتي جاي لي خبر ان في وفاة مصري على جبل عرفات اثناء اداء مناسك الحج الاعظم. يا بخته، يا بخته. يعني تخيل انت لما انت كده تموت على جبل عرفات،
انت عايز ايه رضا من الله اكتر من ده؟ وفاة هذا المصري اهو توفى على جبل عرفات وهو يدعو ويؤدي مناسك الحج الاكبر. ده يعني يحشر يوم القيامة ويبعث كما مات من على جبل عرفات رحمة الله عليه. وفاة مصري أثناء أداء مناسك الحج على جبل عرفات. يا رب بلغنا عرفة يا رب العالمين، واغفر لنا وسامحنا وتجاوز عن سيئاتنا يا رب العالمين. كل واحد يدعي لأبوه يعني على في يوم عرفات، أدعو لأبي في قبره أن ربنا سبحانه وتعالى ينير قبره ويجعله روضة من رياض الجنة، ولا يجعله أبدا حفرة من حفر النار، وأن يغفر له ويسامحه وأن يجازيه عني خير الجزاء وعن إخوتي. يا رب اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله أبدا حفرة من حفر النار. اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. يا رب العالمين احشره مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. دعاء رسول الله بحبه جدا، الدعاء ده بحب الدعاء ده جدا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، من أحب الأدعية إلى قلبي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض، ولك الحمد، أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، أنت الحق يا رب، أنت الحق، ووعدك الحق، وقولك الحق. اللهم لك أسلمت، وبك آمنت، وعليك توكلت، وإليك أنبت، وبك خاصمت، وإليك حكمت. فاغفر لي يا رب العالمين ما قدمت وما أخرت. يا رب اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت إلهي لا إله إلا أنت. اللهم إني أستغفرك مما تبت إليك منه. اللهم إني أستغفرك مما تبت إليك منه ثم عدت فيه، وأستغفرك مما جعلته لك على نفسي ولم أستطع أن أوفي به يا رب العالمين لأني ضعيف. اللهم إني ما عصيتك استخفافا بك، وإنما غلبت علي نفسي وشقوتي يا رب. فاغفر لي وسامحني يا رب، واغفر زلاتي يا رب. اللهم إني أستغفرك مما تبت به إليك وعدت إليه. اللهم إني أستغفرك مما جعلته لك على نفسي ولم أوفي به. اللهم إني أستغفرك مما تبت به وتبت منه أمامك ثم عدت إليه. اللهم إني أستغفرك مما جعلته لك على نفسي من عهود ولم أوفي بها يا رب. أستغفرك يا رب العالمين فاغفر لي، وأستغفرك لما أردت به وجهك يا رب العالمين فاغفر لي ما ليس لي سواك. أستغفرك يا رب العالمين فسامحني واعف عني. أستغفرك يا رب العالمين فاقبل، ومن لا يقبل
يا رب أنت الوحيد الذي تقبل منا الغفران وتسامحنا وتعفو عنا، ومن سواك رحيم بنا. رب اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي خطاياي وعمدي وجهلي وهزلي وجدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير، لا إله إلا أنت. اللهم ارحم تضرعنا إليك، اللهم ارحم تضرعنا بين يديك، وقومنا إذا عوينا، وقومنا إذا استقمنا، وكن لنا ولا تكن علينا يا رب. كن لنا ولا تكن علينا يا رب، يا رب كن لنا ولا تكن علينا يا رب، يا رب كن لنا ولا تكن علينا يا رب. قونا إذا استقمنا يا رب، ساعدنا وثبتنا على الاستقامة يا رب، وكن لنا ولا تكن علينا في أي أمر يا رب. يا غفور يا رحمن يا رحيم، أنت تفتح لأدعيتنا أبواب إجابتك. يا من إذا سألك المضطر أجبت، يا من يقول للشيء كن فيكون. لا تردنا خائبين في هذه الأوقات المباركة، واقبلنا عندك من التائبين الصالحين، واغفر لنا زلاتنا وسامحنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم غفور رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم غفور رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم غفور رحيم تحب العفو فاعف عنا يا رب. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وخير الأعمال والخواتيم يا رب العالمين. ثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجاتي وتقبل صلاتي واغفر زلاتي واغفر خطيئاتي، وأسألك العلا من الجنة. اللهم إني أسألك العلا من الجنة، اللهم إني أسألك العلا من الجنة، اللهم إني أسألك أعلى الدرجات في الجنة. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة. اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. يا رب جئتك عاصيا فاقبلني، مثقلا بالذنوب فاغفر لي واعف عني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم إني أسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين لا ضلين ولا مضلين. نسألك يا الله سترك الذي لا ينكشف، يا رب سترك، يا رب سترك. اللهم إنا نسألك سترك الذي لا ينكشف، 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 اللهم إنا نسألك عفوك الذي لا تعقبه عقوبة، اللهم إني أسألك عفوك الذي لا تعقبه عقوبة، اللهم إني أسألك عفوك ورحمتك الذي لا يعقبه عقوبة ولا عذاب يا رب العالمين. يا رب
غفرانك غفرانك يا رب، مغفرتك التي لا تترك ذنبا، ورحمتك التي تغنينا بها عن رحمات من سواك. اللهم إنا نسألك رحمة تغنينا بها عن رحمات من سواك. اللهم إنا نسألك سترا وغنى وصحة وعافية وتوكلا عليك، تغننا بكل ذلك عن من سواك. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، ابن لي عندك بيتا في الجنة، يظله عرشك وينيره وجهك، ويجعلني يا رب العالمين سعيدا بين يديك. يا رب من علي بالغفران والرحمة. يا رب ازرع في قلبي حبك. يا رب اشغلني بك. يا رب اجعلني من المكثرين في الاستغفار والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اشغلني بك وحدك يا رب، قربني إليك يا رب، أكسر لي يا رب، أكسر لي من دعاء الأحبة والأصدقاء. اللهم بارك لي في أمي، وبارك في عمرها وصحتها، ومد لها يا رب العالمين، وبارك لها في كل ما أتيتها من نعم يا أكرم الأكرمين. يا رب يا رب، وعدك غفرانك يا كريم، رضاك يا أكرم الأكرمين. اللهم لطفك اللهم لطفك اللهم لطفك اللهم لطفك، اللهم عفوك، اللهم غفرانك، اللهم سترك، اللهم غناك، اللهم رحمتك، اللهم كرمك. يا رب لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فنضل ضلالا بعيدا. يا رب العالمين، دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم تجعل أمورنا في أيدي عبادك. يا رب لا تكلنا إلى أنفسنا فنضل ضلالا بعيدا. يا رب يا رب، إني عاجز عن التدبير، فدبر لي أمري، ودبر لكل الناس أمورهم، وارزقهم من حيث لا يعلمون، وسع أرزاقنا، اغفر ذنوبنا، ارحم موتانا، اشف مرضانا، تجاوز عن سيئاتنا، لا تكلنا إلى أنفسنا. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي ما سئلت به إلا وأعطيت يا رب العالمين، أن تغفر لنا في هذا اليوم العظيم، وأن تكتب لنا الوقوف على عرفات في العام القادم إن كان في العمر بقية يا رب العالمين. اللهم اغفر لما رأيته مني ولا يعلمه أحد سواك. اللهم اغفر وارض عني. اللهم اغفر لما سمعته. اللهم اغفر لما رأيته. اللهم اغفر لما كل ما قلته. اللهم إنا نسألك الرضا. اللهم إنا نسألك الرضا. اغفر لي زلات لساني، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من كل الذنوب. يا رب لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في فضل أفضل الدعاء، دعاء يوم عرفة، وأفضل ما قلت أنا والنبيين. اسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيقول أفضل ما قلت في يوم عرفة أنا والنبيين من قبلي، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أدعوك بما دعاك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وكل الأنبياء السابقين، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ركز في ده، لأن لما الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك
أفضل ما قلت في يوم عرفة أنا والنبيين من قبلي هذا الكلام، يبقى ده أحب شيء إلى الله عز وجل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا رب أدعوك بما قاله لك ودعاك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وكل النبيين من قبله، لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد يا رب، أشهد يا رب في هذا اليوم المبارك يوم عرفة أنك واحد أحد فرد صمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم إني أرسل سلامي إلى رسول الله من مكاني فوصله يا رب العالمين إليه. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أبناء سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد، وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا رب الجنة، يا رب الجنة، يا رب الجنة ولباس الجنة، يا رب الجنة ولباس الجنة وطعام الجنة وشراب الجنة وبيوت الجنة وضياء الجنة وصحبة أصحابي في الجنة وصحبة أحبابي في الجنة ورؤيتك يا رب العالمين في الجنة. اللهم صل على قرة العين وحبيب القلب محمد صلى الله عليه وسلم، واجمعنا معه في الجنة، واحشرنا في زمرته في الجنة، واجعلنا من أهل شفاعته يا رب العالمين يوم القيامة، وأحينا على سنته، وتوفنا على ملته، وأرنا حوضه، وأوردنا به، واسقنا من يده الشريفة ظمأة لا نظم شربة لا نظمأ بعدها أبدا. لا إله إلا الله. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم وهذه الساعة من يوم عرفة ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا وقفت بجواره وأمنته وسددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته. يا رب العالمين لا تدع لنا دعاء إلا استجبته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا عاريا إلا كسوته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مؤمنا إلا ثبته على الإيمان، ولا عاصيا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قسمته. يا رب العالمين اللهم اصرف عنا المصائب يا رب في يوم عرفة، اصرف عنا المصائب يا رب في يوم عرفة، اصرف عنا المصائب يا رب لطفك، يا رب لطفك. اطلب بنا فيما جرت به المقادير يا رب، اللهم اطلب بنا فيما جرت به المقادير، اللهم اطلب بنا فيما جرت به المقادير، اللهم اطلب بنا فيما جرت به المقادير، اللهم اطلب بنا فيما جرت به المقادير. اللهم اصرف عنا المصائب، ورد عنا النوائب، وكف عنا كل المحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اللهم فك العقد وأزل الكرب وسهل الأمور المشددة، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل بلاء عافية. يا رب
شيل البلاء والغلاء عن الأمة والطب بنا يا رب، الطب بنا بلطفك يا رب، الطب بنا بلطفك يا رب. اللهم اجعلنا ممن عفوت عنهم ورضيت عنهم وغفرت لهم وحرمت أجسادهم على النار وكتبت لهم الجنة. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا يا رب، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعلنا من أهل طاعتك في الدنيا والآخرة. اللهم أخرجني من أشد الضيق يا رب، أنا وكل من يسمعني وكل الناس وكل الأمة وكل الأصدقاء والأقارب وكل البشرية. اللهم أخرجنا من أشد الضيق يا رب، ضاقت بنا الدنيا فافرجها يا رب. اللهم أخرجني من أشد الضيق إلى أوسع الفرج. اللهم لا تبليني فيما لا أستطيع عليه صبرا، اللهم لا تبليني فيما لا أستطيع عليه صبرا. اللهم زد قلبي أمنا وأمانا، وزد علي سكينة واطمئنانا يا رب. إني أسألك أن تصرف عني وعن الجميع وعن الأمة وعن كل المصريين يا رب وكل الأمة الإسلامية، اصرف عنا شتات العقل. اللهم اصرف عنا شتات العقل، اللهم اصرف عنا شتات العقل، اللهم اصرف عنا شتات الأمر، اللهم اصرف عنا شتات الفكر، اللهم اصرف عنا شتات الفكر. اللهم ابعدني عن المعاصي والذنوب، وارزقني يا رب العالمين لذة طاعتك والنظر إلى وجهك الكريم. رب اجعل لنا من طاعتك ما يسد عنا أبواب الحزن والضيق يا رب في يوم عرفات. اجعل لنا من عطائك وطاعتك ما يسد عنا أبواب الحزن والضيق، ويفتح لنا أبواب السعادة والخير والفرج والرزق الوفير. اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعها، وارزقنا من فيض كرمك سعادة لا تجعلنا نحزن أبدا. لا تقطع بنا السبل يا رب، يا رب لا تقطع بنا السبل يا رب، يا رب لا تقطع بنا السبل يا رب، يا رب اقبلنا في هذا اليوم المبارك يا رب، يا رب اغفر لنا يا رب، اشرح صدورنا ويسر أمورنا وأكرمنا من فيض كرمك يا كريم. اللهم أكرمنا يا كريم، اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب يا رب يا رب، بحق هؤلاء الواقفون على عرفات يا رب اغفر ذنوبهم، يا رب اقبلهم، يا رب تولاهم، يا رب ارحمهم، يا رب اكتب لنا هذا المكان والوقوف على عرفات في العام القادم إن كان في العمر بقية. يا رب يا الله، إني أدعوك دعوة المهلك فأنقذني يا رب العالمين، دعوة من يأس من جميع من حوله، ليس لي من أشكو إليه غيرك يا رب. يا رب أدعوك دعوة المهلك، يا رب أدعوك دعوة المهلك، دعوة من يأس من كل من حوله، يا رب أدعوك دعوة المهلك المضطر، دعوة من يأس من كل من حوله، ليس لي من أشكو إليه غيرك. اللهم ازرع السعادة في قلبي وانقب بي ويسر لي أمري وحقق مبتغاي وأملي. أنت أملي يا رب، أنت رجائي يا رب، أنت غوثي يا رب. يا رب أستعين بك فلا تتركني، يا رب يا رب أستعين بك فلا تتركني، يا رب توكلت عليك فلا تردني خائبا، يا رب عليك أتوكل. سبحانك لا إله إلا أنت، إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا لا نعلم ما تحمله الأيام القادمة يا رب، يا رب اللي جاي صعب جدا يا رب. اللهم إنا لا نعلم ما تحمله الأيام القادمة، اللهم إنا لا نعلم ما تحمله الأيام لنا في بطون الغيب، ولكننا
نؤمن بأنك أنت السميع العليم القدير الحليم الكريم، فاجعل ما سيأتي خيرا مما قد أتى، اجعل ما يأتي خيرا مما قد أتى وسبقه. اللهم اجعل ما أتى ما سيأتي خيرا يا رب العالمين، وما سنستقبله من الأيام أسعد مما فات يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظ بيوتنا، اللهم احفظ بيوتنا واملأها سكينة وطمأنينة، واصرف عنا الحسد والشر. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وبارك لنا فيما منحتنا من نعم، بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم زدني ولا تنقصني، وأكرمني ولا تهني، وأعطني ولا تحرمني، وآتنا كل الخير، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. اللهم إني يا رب العالمين أدعوك في هذه الساعات المباركة، وأستودعك محشري، فاجعله تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم إني أستودعك ميزاني، فثقله بما شئت، لأن حسناتي لا تكفي يا رب، ومن لي سواك يثقل حسناتي ويحشرني في الجنة يا رب العالمين. يا رب يا رب استودعك محشري، فاجعله تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم إني استودعتك ميزاني، فثقله بما شئت، فحسناتي لا تكفي يا رب. يا رب دبر لي يا رب، فإني لا أحسن التدبير. يا رب دبر لي يا رب كل الخير، دبر لي الصلاح، فإني لا أحسن التدبير. اللهم إني أستودعك كتابي فيمنه لي، اللهم إني أستودعك وجهي فبيضه يوم تسود وجوه وتبيض وجوه. اللهم بيض وجوهنا يوم القيامة يا رب. يا رب قرب الأمنيات وهونها ويسرها، وبارك لنا وبارك في ذرياتنا، واحفظ أولادنا وبناتنا. اللهم إني استودعتك أبنائي، اللهم إني استودعتك أبنائي وبناتي يا رب. يا رب اكفهم شر كل شر، اكفهم شر السوء وأهل السوء وصحبة السوء، واحشرهم واجعلهم من الطائعين المصلين القارئين للقرآن، واجعلهم من البارين في الدنيا والآخرة، واكتب لهم كل الخير في دنياهم، واكتب لهم كل الخير في أخراهم. اللهم إني وليتك أمري، فأعوذ بك من ضيق صدري ومن فراغ صبري، واجعلني يا رب مما نظرت إليه في هذا اليوم العظيم. اللهم اجعلني مما نظرت إليهم في هذا اليوم العظيم. اللهم اجعلني ممن نظرت إليهم في هذا اليوم العظيم. اللهم اجعلني ممن نظرت إليهم في هذا اليوم العظيم. اجعلني ممن نظرت إليهم فرحمت، اجعلني مما نظرت إليهم فغفرت له، اجعلني مما نظرت إليهم فتبت عليه. يا رب رحمتك وسعت كل شيء، فاجعلني فيها يا أكرم الأكرمين. اللهم جدد روحي بالتفاؤل، ولا تجعلني في ضعف وضيق أمام ظروف الحياة، وازرع في الطاقة لكي أستمد منها الطاعة الدائمة في حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك وإليك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنك عفو تحب العفو ف
فاعف عنا. اللهم استجب لنا ما نعجز عن قوله وما يصعب علينا صياغته باللسان وأنت تعلمه. اللهم تقبل كل دعوة ساكنة في صدورنا ولا نعلم كيف نرفعها إليك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا إنا نعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. لبيك اللهم عفوا وعافية، لبيك اللهم عفوا وعافية. لبيك اللهم عفوا وعافية، لبيك اللهم إجابة بعد إجابة، لبيك اللهم رضا وحسن خاتمة. لبيك ربي وإن لم أكن بين الحجيج ملبيا، فاللهم بدل أقدارنا إلى أجملها، فإنك القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، كن لنا مجيبا وعونا لضعفنا، سندا لانكسارنا، جابرا لخاطرنا يا رب العالمين. يا رب، يا رب أسألك لطفا بحالي، وأن ترحم ضعفي ومآلي وقلة حيلتي. أسألك يا رب قرب الإجابة، أسألك أن تبشر قلبي بما أرجوه، وأن تبعد عني ما أخشى منه وما أخشى وقوعه. يا رب أنت المعطي الوهاب الرحيم، لا تردني يا رب. فرح قلبي يا رب بحسن لقائك، واجبر كسري يا جابر الخواطر. يا رب ادعو الله ربنا يتقبل منا ومنكم في هذا اليوم المبارك. ربنا يجمعنا على عرفات. يا رب اكرمنا يا رب وتقبل منا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.